لا حول ولا قوة الا بالله. وشوف على client كي داير، الماكلة مازال مزيانه ومخليها هنايا. دابا شنو غنديروا بها؟ غنلوحوها في الزبل ولا شنو غنديروا لها؟ ولكن ماشي مشكل ديال هذاك الساعه، هو اللي غادي يحسن بها. حرام تضيع هذه الماكلة هذه. السلام عليكم اخويا، تاكل هذه الماكله؟ ويا اخويا ناكل هاد الماكله، تينا راه غنموت بالجوع. وهاك اخويا، ها هي، كلها بالصحة والراحه. اش كياكل هذاك تما؟ اجي هنا السي محمد، اجي. نعم المعلم. قول لي شنو عطيتي لذاك الدري تما؟ لا والو المعلم، راه غير واحد الشيطه ديال ال client كنا غنلوحوها غير في الزبل، قلت اللهم فيه هو مسكين. دابا داك الشيطان ديال ال client عطيتيها له، وتحرك جيب داك الطبسيل، تحرك. صافي المعلم. يلا انا تحرك. جيت. اخويا يسمح لي، الله يرحم لك الوالدين، طلق داك الطبسيل. خليني ناكل اخويا، الله يرحم لك الوالدين. راه ماشي انا اخويا، راه المعلم اللي بغى، غير اسمح لي. ولا حول ولا قوة الا بالله، هو الخدام عطانا ناكلو المعلم حيد لنا. ها هو المعلم حيدتولو داك الطبسيل، فين غنديروه؟ وهاد الطبسيل هذا طلقوا لهنايا وسير عطية احسن ماكله اللي بغاها عطيها له، والله تحرك. اييه المعلم، دابا غادي نعطيه ياكل وانا صحاب لي حيدتي له الماكلة هي الاولى، انا غادي نعطيه. يلا سير اولدي سير. نوض اخويا نوض، راه المعلم ماشي ما بغاش يعطيك الماكله، وراه بغى يعطيك ماكله مزيانه وغادي يتهلا فيك بالمزيان. زيد ولا زيد يرحم أخويا، زيد. الوالدين أخويا. ارتاح بحالك هنا، ارتاح. وانت اخويا وراه المعلم ديالنا هو كيوصي عليك مزيان، وراه قال لي انت عطية ياكل ولا حتى شي حاجة ولا عيط عليها. هادشي راه بزاف عليا اخويا. هاك اخويا بصحتك وراحتك، ولا احتاجيتي شي حاجة ولا عيط. ولا يجازيكم بخير. وسبحان الله العظيم، انا صحابي حيد لي الماكلة ساعة هو باغي يتهلا فيا. وسير اخويا الله يرحم لك الوالدين. والله يرحم لك الوالدين المعلم. واش هذاك السيد مسكين اللي قلتي لي عطية ياكل وغادي يطير بالفرحه، راه فرحان ومن الصباح هو يدعي معاك. وداك الشيء اللي بغينا ولدي محمد، واش شي فين ما يجي عندك بحال هادو وديما تهلا فيه وما تحسبوش ناقص على ال client، عطية شي حاجة بحالو بحال ال client. صافي ولدي، صافي الله يرضي المعلم. عليك ولدي.